شفتي؟ كنت عايزة تجوزيني الفارس النصاب، كان زماننا فين دلوقتي؟ كنت فاكرة يوسف؟ أنا كل اللي كان يهمني إن أضمن لك عريس كويس زي أي أم يا صحر، عايزة بنتها تتجوز أحسن جوازة وتعيش أحسن عيشة. كنت أعرف منين إنه نصاب؟ تخيلي بقى إن أنا كنت اتجوزته، كان زماننا رحنا في داهية معاهم، والله أعلم كان حصل لنا إيه. هو إحنا يعني دلوقتي في أمان قوي؟ ربنا يستر. ربنا يستر، بس أنا مش هسامحك على اللي كنت عايزة تعملي فيا. أمال لما تعرفي إن أبوكي متورط في كل ده هتعملي إيه؟ لما تعرفي إن أنا كذبت عليكي هتعملي إيه؟ بس أنا كنت عايزة أضمن لك مستقبلك، مكنتش أعرف إنه نصاب، اتخدعت زيك. الله يسامحك يا عز الدين، أنت السبب في كل ده، الله يسامحك.